سلام، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير بصحة جيدة ويلقاكم الفيديو بأتم الصحة والعافية ان شاء الله يا ربي. بزاف اخوات طلبوا مني نشارك معاهم صوالح ولا ماركات اللي راني نستعملهم في المطبخ تاعي وما عجبونيش، وتانيك اللي عجبوني سواء في ال électroménager ولا في الادوات الكهرومنزليه. وقبل ما نقول لكم رايي في هاد الادوات، بغيت نجاوب واحد الاخت على هاد المنظم. قالت لي est-ce que عملي ولا مليح ولا ماشي مليح. هاد المنظم كنت déjà انا وريته لكم في واحد الفيديو من المشتريات تاع الاواني. وبالنسبة est-ce que عملي ماشي عملي، انا نقول لكم بلي راه مساعدني بزاف وعملي وينظم لكم خير من اللي يقعدوا مقيوسين لكم هاد les papiers غير في ال tiroir. وتانيك فيه ديك القطاعه، رحمه ربي، شوفوا كيفاش الخدمة تاعها. قالت لي كيفاش راكي تخدمي به؟ هاد كي تبلاصيهم غادي تخرجي الورقة تاع ال papier cuisson ولا تاع الالومنيوم وتفوتي عليه بديك القطاعه وتقطعي كيما تبغي على حساب اللي راكي باغيته انتيا. هذه بالنسبة لهذاك المنظم. غادي نبدا لكم تانيك بهاد تانيك هادو كنت وريتهم لكم في المشتريات، هاد البقاله تاع الزيت وزيت زيتون وكاع. شوفوا هما يجوا شابين فوق ال potager وكاع، بصح شاولا المشكل تاعهم ما يرفدوش، وإلا عمرتو القرعة complet غادي تولي تدفق لكم، سما تعمروا غير في النص وصاي. سما من ناحية الزواق ولا الديكور يجوا شابين في الكوزينة، بصح من ناحية عمليين ماشي عمليين لا، انا ما عجبونيش كاع كيما نقولوا في الخدمة تاعهم، غير راني هكا مديكوريه بهم الكوزينة وصاي. نجو للفرن. الفرن انا عندي هذا من ماركة اريستون، ما عندي ما نقول فيه في طيابه. شوفوا طيابه ما شاء الله. الفرن تاعه كيما راكم تشوفوا انا عندي فيه زوج جهات، فيه fast fryer وفيه الفرن. donc بالنسبة للفرن يطيب ما شاء الله، يوزع الحرارة، جاي ventilé ما شاء الله. بصح ال fast fryer تاعه زاد ما خواتاتي الماكلة تاعكم ما تجيش بنينه، والماكله تانيك تكثروا لها الزيت باش تعطيكم ديك القرمشه، ماشي كيما المقلاة الهوائية. سما اللي راهي intéressée باغية تشري فرن في هاد النوعية جاي encastré ولا marque اريستون، شريه فرن وصاي، ما تشريش معاه، ما تشريش deux en un ça y est. donc نروحوا لل micro-ondes. شوفوا هاد ال micro-ondes كي راهي دايرة. هادي خواتاتي راهي عندي كاع ملي تزوجت كنت شريتها، راهي عندي في واحد 12 عام هكا، مانيش باغية نبدلها. خاطش علاش؟ جاية خدامه تخدم غاية وجاية كيما شفتوا digital، وما خسرت ليش كاع. هادي 12 عام راهي قعدت لي هي هي تخدم بنفس الخدمة اللي كتخدم بها النهار الاول، donc ما غبنتنيش. la marque تاعها Maxi Power، donc اللي راهي باغية تشري هاد الماركة ننصحك بها، digital وما تخسر ما والو. نجو هنايا الادوات هادو تاع المطبخ. نبداو بال pétrin. انا ال pétrin كيما راكم تشوفوا من la marque Robust، ما شاء الله روعه. شوفوا la marque تاعهم في كاع الادوات الكهرومنزليه روعه. مانيش مجربه غير pétrin، دوك تشوفوا معايا تانيك les ادوات واحد اخرين. ما عندي ما نقول. شاولا الحاجة اللي ندمت عليها هي ما كبرتش ال bol تاعهم، هذا ما كان جبت انايا الصغير. روعه، خدام يخدم غاية، يطلع غاية les crèmes، يعجن غاية. شوفوا راه عندي في 10 سنين ما صرا حتى حاجة، الحمد لله يا ربي. نجو لهذيك العصاره تانيك. هاد العصاره من la marque Mix d'Or، تاني روعه الشيره، تعصر غاية، جاية électrique، تعصر اللي متعصر تشينا. شوفوا ما تعيكمش كاع. وتانيك ما شريتهاش غالية، خلصتها 220 mille، راهي عندي في 3 سنوات نخدم بها بالشكاره، اللي بالشكاره نعصره، ما تحمى ما تحبس ما والو. سما الاخوات اللي مازال ما كسبوهاش وباغيين يشروها، نقول لكم شرو هذيك الماركة، غاديش تندموا عليها. donc نجو هنايا لهاد اللي تخدم البانيني. هاد الاله تاع البانيني ما تخدمش غير البانيني، تخدم les gaufres. انا عندي فيها ثلاثة تاع les modèles، فيها اللي تخدم البانيني واللي تخدم les gaufres واللي تخدم تانيك البيض. روعه تانيك، هي من la marque Robust كيما ال pétrin، ما حبست ما نخدم بها بزاف، وراهي عندي تقريبا هكا 9 سنوات تانيك، ما شاء الله ما غبنتني ما والو. نجو هنايا ال blender، انا عندي la marque Sonashi، يجو فيه ثلاثه، هذيك اللي ترحي اللحم وهذيك اللي ترحي تانيك les épices. donc بالنسبة les épices شوفوها، شفتوها كيفاش ولات. نداك نخدم بزاف الوصفات الطبيعيه، سما نطحن فيها بزاف. la marque Sonashi غنية عن التعريف، soit séchoir تاعهم ولا les marques ولا الادوات واحد اخرين روعه. تانيك هذاك ال blender، هذيك la marque ما شاء الله. نجو لهادي بومان، هذه الاله تاع القهوه، هذه يجي معاها تاني كاس. الكاس كانت هرس لي، donc كيما شفتوا اله جاية صغيرة ما ترفدش، يا ربي دير لكم كاس ولا زوج كيسان ال maximum تاعها. بصح القهوة تاعها يا خواتاتي ما تستبنوا والو فيها، ما ننصحكمش بها. donc هادو انا كنت شريتها من ال page في الفيسبوك، donc ما ننصحكمش بها خواتاتي، surtout العشاق للقهوه. ومن بعد كنت جبت هاد الثاني الاله من la marque Condor. شوفوا شنو نقول لكم على قهوتها، روعه روعه روعه، ننصحكم بها. زعما اللي تبغي تحضر القهوة في الدار ولا راجلها من عشاق القهوه، تانيك القهوة ديرها كيما تاع المقاهي، وتانيك دير لكم les tisanes ودير لكم تانيك رغوه تاع الحليب، هذوك اللي يبغوا الكاباتشينو. نجو هنايا لهاد الادوات هادو اللي فيهم هادو تاع السيليكون. المهم الاغلبية normalement راهم شارينهم. شوفوا انا ما عجبونيش، شريتهم 300 mille، كنت وريتهم لكم في المشتريات تاوعي. استعملت هذيك اللي وريت لكم، هذيك الاداة اللي يقلبوا بها، شفتوا كيفاش ولات لي، انحرقت لي. donc من بعد كي عرفت بلي يستخدموهم غير في الصوالح الباردين، ما تقدريش تستخدميهم في الصوالح الحاميين. donc اللي مازال قاعدين لها جدود نقول لك ما ديريهمش في الصوالح الحامية، في المقله ولا، خاطش يخسروا لكم. نجو لهنايا تانيك ال hachoir، انا هذه تانيك راها عندي قديمه، كنت خلصتها 140، روعه. شوفوا شابه شابه، غير من تحفالكم هكا ما تبغيش ترحي لكم غايه، ديروا فيها شوية تاع روز ورحوه فيها، تعاود تولي لكم كيما كانت جديدة ترحي. ونجو تانيك هنايا لل batteur، انا la marque اللي عندي كوبرا، تانيك هو قديم هذا، تانيك ملي درت الدار شريته. راكم تشوفوا كيفاش راه صفر، هذاك ماشي وسخ، تامو اللي استعملته بزاف كشغل اندبغ. كاين هو وكاين هذا ال mixeur bras، هذا تانيك من la marque Philips. تانيك شوفوا كيفاش ولا وطاح لي وتهرس لي ومازال ما جددتش واحد اخر، تامو لي يخدم غاية وعاجبني. donc راني قاعدة زعما نستخدمه لبناتي هكا، نرحي لهم كاش خضرة ولا فاكهه، يرحي علامه. شنقول لكم تانيك بغيت نشارك اخواتي، مادام راه رمضان الناس راهي تشري في المواعين وكاع، بغيت نقول لكم على هاد la marque تاع باديلا. شوفوا خواتاتي الطنجرات تاعهم، الطنجره تاعهم كيفاش ولات، هذه طيبت فيها خطره. donc الا صادفتو هذا الموديل تاع باديلا خطيكم منه. انا كنت شريت service منه، شريت طناجر هكا زوج، وشريت تانيك المقله الكاسرونه، ما طيبتش فيهم، بداو يتقشروا غير وحدهم. هذه غير خطره تانيك هي، شوفوا كيفاش ولات، راني قاعدة حاطتهم وصايمه، عجبني لا طيابهم وكيما نقولوا يتقشروا غير وحدهم. تانيك تخدمي كاع تحركي بالمغرف تاع اللوح ولا تغسليهم غير بشوية ما يخسروا. donc qualité عيانه. الا صادفتوا هاد الماركة خواتاتي غير خطوكم منهم، هما رخاص ماشي غاليين. طنجره وحده هذيك الكبيرة كنت خلصتها واقيلا 250 والصغيرة خلصتها 180، ماشي غاليين. هاد الماركة ماشي غاليه، بصح كيما يقول لك داك المثل، اللي غواه رخصه خلا نصه. ها شوفوا لو كان شريت حاجة لميتهم وشريت حاجة solide ماشي خير. وهنا وصلنا لنهاية الفيديو، نقول لكم ما تنساوليش ال j'aime وال partage الا عجبتكم اكيد قناتي، ونقول لكم تاني تهلاو لي في رواحكم وسلام.